السلام عليكم. وله وين اكو سلام بالعراق؟ اهلا بكم ونشرة الاخبار او نشرة الطراقيع. صوت مجلس النواب العراقي على قانون يمنع اي شاب من اضافة اي فتاة في موقع الفيسبوك الا بعد ان يرسل طلب اضافة اخر الى احد محارمها، وذلك لمنع الخلوة الشرعية المنصوص عليها في الدستور اللي ما حد فاهمه وكل من يحكي بكيفه. الى ذلك قال الخبير القانوني طابق حرب ان هذا القانون لا يتماشى حتى مع شريعة الغابة. والله يا سيدي الكريم، هذا ماكو عشق القانون هذه في كل دساتير الارض. هذا جابوه من جيب الصفحة هذا القانون. يعني يجي يقول لك والله ما يجوز هذا. ما جنابك، المادة 24 من الدستور ماذا تقول؟ تقول الفيس فيس الشباب يدخل النواب. يعني هسه هاي مادة دستورية واضحه، بس هو ما يجي لك هسه ويتحدث لك ويقول لك انه هذا يجوز. والله شنو، اكو مادة بهذا القانون نفسه اللي يتحدثون عنه، نفسه هذا، اكو مادة تقول انه ما يجوز للرجل ان يسوي like للمراة ولا المرأة تسوي like للرجل. ليش؟ والله ال like اعجاب، والاعجاب معناه حب صار بينهم. هذا يا سيدي الكريم، يعني اذا نمشي على الاعجاب معناه حب، معناه اذا هالشكل عاد هاي حلاوة شعر البنات هاي اللي تنباع بالسوق هم نحجبها، هم نروح ونحجبها. والله شنو هذا شعر بنات ولا بالحجاب. يا سيدي الكريم، هذول سياسيين جبناهم من البالات، والله جبناهم من البالات واشتريناه، بس يقول لك اشتريناهم بسعر الجديد. اي والله. شكرا لكم للاستماع لهذه الأخبار، ونعتذر لأنها أخبار سيئة كالعادة، ولو المذيع بالعراق مثل الدفان توصل له المصيبة بالأخير وهو يبتلي بها. مع السلامة. ولو وين اكو سلامة بالعراق؟ مع الانفجار.